دائما بنسأل شو هي المنتجات السورية؟ منتجات سورية، بقالة سورية، عندنا الزيتون والجبنة واللبنة والحلويات والمكسرات. عندنا مكسرات بنحمصها يوميا تازة، بنحمص عندنا. والشغلة الثانية عليها عرض حلو، المشكل النص 30، خذ كيلو كامل 46. وهذا اللي عملكم لمحة في المحل. عندنا حلويات شامية، الزيتون، زيت الزيتون، السحلب، الخلطة، الفلافل المحمرة، حلاوة الطحينية. هاي فرجيكم كل شيء عندنا. أول شغلة نبلش بزيت الزيتون البلدي. عندك الراحة اللي هي بسموها ملبن أو راحة ملبن، نعم، في السادة وفي الرمان، خلطة الفلافل، ميلو هذا مشهور عندنا بنفس التغليفة هيك، تمام. السحلب، في عندك هون مطربان مكسرات، وعندك هون مجموعة المتة كاملة. شوف مجموعة المتة مع القهوة، شايف هي؟ هيك عندك المتة وهي عندك القهوة. المتة زي ما حكينا نوعين، نوع مرارة زيرو ونوع بحبوه السوريين مرارة 40%. وهي الأكواب موجودة عندك. وعندنا حاليا number 1 البرج، البرج حلاوة طحينية، فيه منها extra فستق حلبي زيادة، وفي العادية وفي السادة، تمام. وعندنا هذا أطيب شراب squeeze عصير، هذا هلا أيامه برمضان، بدك شيء طيب ولذيذ ما لك إلا شراب squeeze. وعندك هي الأكواب المتة كلها موجودة. وهون هلا بنبلش طبعا بالموسم اللي جاي على الطريق اللي هو موسم رمضان، تمام. تجينا كثير حلويات شامية. عندك هون هي جوز الهند زي الرافاييلو، هذا drops شراب، تمام، بسموه ايام زمان، هذا فوار. عندك السمسمية، وعندك هون توفي بالفستق الحلبي، وهذا عرق السوس كمان هي ايامه. وعندك هون قمر الدين بانواعه، عندي 6 7 انواع من هذا التين، تمام. قمر الدين، وهذا شكل تاني. وفي عندي شوكولا بتجي dark، تمام، بسكوت مغطى الشوكولا dark. وفي هون نوع من انواع الشوكولا التركي كمان طيب لذيذ. وبدك الزعتر بانواعه، عندك شاي زهورات، شاي الرمان، شاي العراقي توفر من اول جديد، وجميع انواع المخللات المحمره، دبس البندوره، دبس الفليفله، عندك المحمره هون، عندك سمن نباتي، طبعا هذا عماني مشهور بسوريا اسمه اريج. وفي الدبس الرمان بانواعه، تمام. وهي عندك هون مكسرات كلها كاملة، بالاضافة للمكدوس. عندك ورق عنب مانو سوري، هذا تاتكو بس مشهور مطلوب بالاسم. في عندك كاجو مشوي، وعندك خلل خيار، وعندك حلويات، عندك دراجيه اللي هي هذه، تمام. وعندك اهم شيء شركة ديفا، هي لها زمان ما اجت، وجت هلا باشكال جديدة، طبعا هذا توفي، تمام. وفي عندك هون البهارات الشامية بانواعها. وهذا عندنا فرن المعجنات، البيتزا والمناقيش بالزعتر. واهلا وسهلا فيكم بالنكهه الشامية.